رائعة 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 رائعة. هيك بتبلش القصة super fresh، تنعمل قدامكم على الطاولة. I was craving Mexican for a change. كل شيء كل شيء كل شيء homemade، handmade، à la minute. فنطرنا اكثر من نص ساعة and I believe it's worth it. الروايح على الطاولة بتسطل. First handmade tacos، corn tacos، fajita. Fish soft tacos. Super delicious. Super delicious. Good quality. فتشت على الاسم، طلع فاتح هون وطلع فاتح ب 30 محل بامريكا، عنده اكثر من 30 فرع. ال vibe كثير حلوين، الاستقبال حلو، سوبر محترمين. في نطرة على الاكل يمكن صعبتنا اليوم، بس بدي اقول لكم the minute بيجوا الاكلات على الطاولة you're pampered، وال drinks excellent. تأخروا بس very professional، they handled it perfectly well. ووصلوا ال quesadillas. عم تروح حالك. بدي حمص معها. The best, the best, the best, the best. Amazing. Wow. بتعقد العجينة، بتعقد الجبنة، بتعقد ال flavor بقلب التم، بتعقد quality of the beef، بتعقد. They're on another level, big time on another level. طلعوا كيف فتحت عن بعضها، handmade، مكبوسة على الايد. سوبر برافو، شو خلص حتى لو شبعان اسمع مني كل enchiladas يعني بكلهم this is my favorite. مش تاكوس، مش quesadillas مثل ما الكل بيفكر. طلعوا شو حلوة. Man, the spices, the flavors, ah, oh my god. The cheese, the corn. اف شو قوية. Tanginess. ايه ايه منيح. I'm very happy، شبعت الحمد لله الحمد لله. منيح انت شبعت هيك. I'm not sharing. Wow. 100%. 100%. خليك على الانجليزي. Soft taco، ground beef، مثل ال مثل مثل ال chili con carne. والله هلكتني man، كل يوم Mexican، ما هيك ورايح ما هيك وجاي. Amazing flavors, amazing textures, amazing mix. ال Mexican مظبوط، top top، مش Tex Mex، the real Mexican. I'm a big fan. ببلش يحرقكم راسكم من الحر، طلعوا عيون محلهم. اف and it's worth it. اف. Enjoy, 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 enjoy. Top. Top. وهيدا الدجاج طلع مش ولاد عمنا، ولاد العم. شاورما، soft taco دجاج، شاورما لحمه، soft taco لحمه. عندهم beans، عندنا فول، عندهم quesadilla، عندنا صاج، عندنا رز وعندهم رز. ولاد العم، هيك نحن والمكسيكيين. عم بتبرنا كل هيدا كرمال ناكل. Top، هيدي top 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 100%. زبطت هالمرة. Top top، برافو. شو بتعملوا؟ احفظوا الاسم. Wow. من بعد غدا غير شكل صار وقت ال dessert. Wow. شوكولا طيب كمان. Good job. كثير حلوة الفكرة، شوكليت يانا dessert، في بقلبه تشوروس، في بقلبه شوكولا and very good chocolate بيكسر ما بيعلق، في بقلبها كريم، شوية pineapple تتهضم، strawberries إذا حسيت إنه بتحب الفواكه تفضل. Amazing, recommended all the way, all the way, all the way, all the way.